صباح الخير عليكم اخوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى من الله اخوتي كلكم تكونوا بخير وعلى خير، الصحة جيدة ان شاء الله. اخوتي، شوف اخوتي، اليوم صباح عندنا السوق الاسبوعي ديالنا. قلنا اخوتي علاش ما نديوش المعيزه ديالنا نبيعوها هي وبنتها وجدي اخوتي، نخليوها نعيد بها هو والرخيله هو والغليمه الصغيرة. نتوما اخوتي كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه مهنيين؟ الحمد لله اخوتي. اخوتي الناس، الانسان اخوتي الا صباح بالصحيحه ديالو يقدر اخوتي يتمشى ويقدر ينظم الكشه اخوتي، هذاك هو الربح. الحمد لله اخوتي واللهم لك الحمد. مشيت نمشي اخوتي، شرقت وخرت الشمس اخوتي، شرقت. الصلاة على النبي. تازيد مازال ديالي اخوتي، هي نقولها هي موراي هي وانت هذا في الملح ديال بحال هجيج. هاي اختي المعزه ديالي محمد مجال المولد اختي، على الله بالحيش من التيسر والربح. واحد الجو اخوتي صباح رائع الصراحة. الله صباح الخير عليكم، الله يعاون يا ربي، امين، الله يرحم والديك. الناس اخوتي كلها ماشية لهذا السوق الاسبوعي ديالنا، كلنا اخوتي باش ترزق الله، والله يجيب التيسر للمسلمين ويجيب الأمة سيدنا محمد كل التيسر والربح، والله يسهل اخوتي ما صعب ويقرب ما بعد. اللي ما عندوش الله يرزقه، واللي عنده الله يعطيه الصحة ديالو. زين اليهودية زين، والله يعاونكم اخوتي. واحد الجو صباح الصلاة على النبي، اللهم بارك وزد في ذلك. الجو صباح اخوتي رائع رائع بزاف والله اخوتي. واحد الجو صباح الزينات ما الخوت، هذا الجو هذا اخوتي ما كاينش يخاف الله العظيم بالله. اللي اخوتي عنده شي شغل نوض بكري، النوضان بكري قال لك بحال الذهب مشري اخوتي. شوف اخوتي لا نكتة، قال لك النوضان بكري بحال الذهب مشري. ربي كيجيب التيسر وكيجيب الربح، والجو ديال الصباح زوين، كلشي اخوتي زوين الصباح. يلا اخوتي خليكم، ولا قدرت نصور في السوق ندير لكم شي لقيطه ونشوف اخوتي اش كاين. يلا اخوتي معايا. شوفوا اخوتي هذه هي الطريق ديالنا ماشي معاها، الله يلقينا الربح ويلقي المسلمين كل الربح. اللي ماشي معاها كله يربح اخوتي ويربح المسلمين كله. نتوما تشوفوا اخوتي هذه الاجواء الطريق ديالنا السوق الاسبوعي، حنا ما بعدش علينا بزاف، لكن شوية اخوتي، شوية شوية، المهم شوية. والمعقول كلشي اخوتي باقي يفرش الدراري، كلشي يفرش. الدراري باقي يفرشوا. هذا السوق ديالنا الدراري اخوتي كلشي باقي يطلق الفراش ديالو، كلشي باقي يصوب، باقي اخوتي الصباح، باقي الصباح اخوتي كلشي باقي يفرش، كلشي باقي الميكان بالي. كما تشوفوا اخوتي العزاز. كلشي باقي اخوتي يفرش، صحاب الحبيب هذا كلشي. شوفوا اخوتي شحال الخير بالبصل، الخير بالبصل اخوتي، البربه. اخوتي الحوانات العطريه فتحوا داكشي اخوتي، كلشي باقي عاد يفرش. شوف اخوتي العزاز، شوف العزاز. هذا اخوتي صالح ناس قلبي. هذا من تبغوا تشوفوا اخوتي السوق كله باقي عليه يفرش، هذا مع القواطه خاويين. النعناع تما كاين النعناع، كاين الطوابل ديال البصله، الطوابل ديال الخضرة. ها هي اخوتي المهم الزينات تمسلا على النبي. يلا اخوتي السلام عليكم، بقاو على خير. يا جيب 1000 ريال وخلي 1000. وماشي مشكل، انا طمعت في 1000. 33 32. او بيزيدك 1000. انا نقول 40. 34. نقول 40. يا تسجلكم يا تسجلكم. وتسجل مالك تينا 40. اجي محمد. اجي يا محمد. نقول 40، طيح نعطيك 40، هو هذا ما عطاكش 40. شحال؟ لا 40. قول بسم الله. اما تاعي محمد، احنا ماشي شمتو فيه. يا عاشد لما. شو شمتو؟ وحنا ماشي قلنا لك هتشمتنا، قلنا لك 40. تحي مالك الدرق للمعزه. طيح ملاوي طيح ملاوي وما اشري كنا تلقيها في المتحف ولا انت ما تبيعها؟ 34 تاعي محمد. لا والو، لا الله يرضى عليك، لا والو. يا عاجب 1000 وصل 4000. مقصحة والله اذا مقصحة. قصحة تحيد 100 درهم. ما تنسجلك تلوحك مع ما نسجلك مالك انت هو السوق ديالنا. انت خدامه نسجلك كاميرا. خدامه على راسها. كاميرا. خدامه على راسها لبيا. ومالنا 40 40. النعجة كبيرة تاعي محمد. ماشي العروس ندبتوا عليها هكا، خليو وهي اكثر من خليو والله لا طوك الروح. 40 40. ما كاينش 30، ما كاينش 40. وين ما كانتش 40 بلا ما نحبسها. راك عليك يا. لا والو. ما بقاش يا صاحبي. صافي 36. ها المعزه ديالي عباد الله يغشوني، هو يغشوني عباد الله. 36 36. زوج المعز بيعطوني 30 عباد الله، الله منو اشتري مفش شويه، قول هاك قول. لا فلوس هذا. اطلق المعزه هذه. عطوني 30 32 34. تم ثبات. وهما ما تبقاش كيف بقاو عليها ششه ششه. شنو هذا؟ يمشي لا يبقى. شوفوا عباد الله شنو هذا المنكر، معيزه وجديه. شوفوا شوفوا عباد الله شنو يقعوا على المعيزه. والله تنسجلكم مالكم، نسجل المعزه ديالي. شش شش شش. واش 40 ولا شحال حيلك منها؟ 2000 هو طالع باش خطاتو. شوفوا عباد الله اثنين شحال؟ 37 38. الله يسهل عليكم، الله يجيبكم التيسير. شرفتي الاول هلاش لا؟ احنا خوتي تقضينا حاجة الحمد لله وراجعين بحالنا بسلامه. طلب الله كل خوتي يسخر لنا ربي الحباب ويجيب لنا التيسير ويقضي حاجته كل الناس كاملة خوتي. الله يسهل ما صعاب ويقرب مع بعض الخوت. وحنا خوتي راجعين بحالنا، بعنا المعزه ديالنا وبنتها بعناها ب40 اخوتي، قال 2000 ريال. هاي اخوتي باللغة ديالنا 2000 ريال. المهم جبرناها تقضينا حاجة اخوتي بها الحمد لله. هذه اخوتي الاجواء ديال الطريق ديالنا هي هذه الخوت. حنا اخوتي ماشيين بحالنا دابا شادين الطريق ان شاء الله للدار. ايوا نفطروا ونخرجوا العجل ديالنا والخير فنبقاو لنا الخير فوجدي يبقى لنا جدي اخوتي في الشش عاز علينا ما قدرناش نبيعوه، قلنا غنبداو نعيدو بها الخوت، قلنا غنزيدوه مع الخروفه ديالنا ونعيدو بها خوتي المتتبعين ديالي. ها هي خوتي، يلا خوتي خليكم، الله يعاونكم اخوتي والله يسهل عليكم، والله يسهل اخوتي ما صعب ويقربنا بعاد، والله يسهل اخوتي على جميع المسلمين. اللي يزير اخوتي تا شي واحد، اللي وقف اخوتي تا شي واحد. ايوا هذا اخوتي ما نقول لكم، الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا وعلى الامة سيدنا محمد كاملة، الله يسهل اخوتي عليهم. يلا اخوتي خليتكم، السلام عليكم، بقاو على خير. نعناع نقرصو. نعناع نعناع غير في الخلا ونجيبوه، ما نعرف بالي كل موالاه. ها واش نجيبوها غرصو؟ بالي مولاه يقولنا شي حاجة. شوفوا اخوتي على ورده، هادي اخوتي كنهديها لكم. شوفوا اخوتي على ورده، شوفوا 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 اخوتي محمد قال خصو يقلع النعناع يغرسو، دابا حنا غارسين شي حاجة وباقي خصو يغرس. شوفوا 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 اخوتي العزاز، شوفوا شحال جبت ربطه. يلا بارك عليك. يلا اخوتي السلام عليكم، خليكم بخير، الله يهنيكم، بقاو على خير اخوتي.